بغيتي الصحة تكون عندك، بغيتي الجهد يبقى عندك، خدي لك عصير بهذه الطريقة هذه، عصير زوين زوين، كولي مع الصباح. وماشي ضروري على الريق، ماشي ضروري. خدي نص خيزويه، نص ديال المطيشه، نص ديال البصيله، تومة وحده، نص ديال الفلفله، 3 ديال التميرات، 2 ديال الوريقات ديال الخس، واحد البوكي ديال المعدنوس، صافي، وشوية ديال الماء وطحني. راه شي حاجة زوينة بزاف، شي حاجة رائعة، شي حاجة تعطيك الطاقة، تعطيك القوة، تعطيك الجهد اللي غتنوضي تحركي وديري بزاف د الحوايج. البصله كتحيد السخفه، الناس اللي فيهم السخفه احسن حاجة ننصحك بها هي هذه، عصير اخضر بامتياز بلا dessert، غير هكا بالخضره sec، شي حاجة زوينة بزاف.